نريد أن نقضي على عدم اكتساب الأطفال للإنجليزية. تضع طفل في تلك المواقف حتى يكتسب لغتها. فالعملية تتكون من جزئين كل يوم. المفتاح الذي فتح له 20 لغة هو فإذا كنا نريد حلاً لكل الأطفال فلا بد أن يكون مبنياً على السلام عليكم ورحمة الله. من 1 إلى 10 ما مدى حماسك أنت أن يكتسب أطفالك الإنجليزية؟ إذا كانت الإجابة من 7 إلى 10 وأطفالك صغار وأنت لا تتحدث الإنجليزية بنفسك فهذا الفيديو موجه لك. ولكن أول شيء نستمع إلى براء. Like daddy, I like mom, I like baby, so much fun. براء من المغرب، عمره 5 سنوات وهو مرة كيوت ما شاء الله. وقبل ذلك براء ما كان يجيد ولا كلمة واحدة بالإنجليزية. الآن عنده ثقة في نفسه، يستخدم جملا باللغة الإنجليزية مع أبناء عمه وينطقها كثيرا باللكنة الأصلية ما شاء الله. ولكن الشيء المخيف الأغلبية أكثر من 86% من الأطفال في العالم يتخرجون من المدرسة سنهم 18 وما عندهم هذه الثقة التي عند براء، ولا يجيدون حتى محادثة بسيطة بالإنجليزية. وانطلاقا من هذه المعلومة في هذا الفيديو سوف أشارك معكم 5 أسرار إذا فهمتها وقمت بها فأنا أعدكم وعدا إن شاء الله سيبدأ أن يكتسب أطفالكم التحدث باللغة الإنجليزية إن شاء الله بشكل لا واعي. مستعد؟ Let's go. السر الأول، الأطفال لا يتعلمون لغتهم الأم. كيف؟ بل يكتسبونها طبيعيا من خلال الاستماع إلى جمل كاملة. كيف يا أيمن؟ الطفل الصغير هل يتعلمون اللغة من القراءة؟ لا. من الكتابة؟ لا. من الاستماع؟ يستمع إلى أمه مثلا وهي تتحدث معه وهو يلتقط لغتها بسهولة. كل الأطفال. هل وجدت طفلا لا يجيد لغة أمه؟ بل يسمونه لغة الأم وهي تتحدث معه بجمل. كل الخضار. برافو عليك يا بطل. فإذا كنا نريد حلاً ناجحاً وطبيعياً لكل الأطفال فلا بد أن يكون مبنياً على الاستماع إلى جمل كامل. متفق؟ متفق. السر الثاني، اللغة تعيش كثيرا في مواقف. كيف؟ كثير من حياة الطفل اليومية تتكون من مواقف لغوية متكررة. في البقالة، تناول الفطور، الذهاب إلى المدرسة، وكل موقف له كلام مناسب يقال في ذلك الموقف. طبعا الأطفال يعيشون هذه المواقف في حياتهم في لغتهم الأم. فأفضل حل لاكتساب اللغة الثانية ما تكون عشوائيا بل تتكون من الاستماع في اللغة الثانية إلى الحوارات التي تدور في تلك المواقف المختلفة. تضع طفل في تلك المواقف حتى يكتسب لغتها، وهذا الذي عندنا. أخذنا عدة مواقف وكتبناها كأغنية أو شعر في كتب وهي عندنا في التطبيق، والأطفال مثل براء يستمعون إلى أم عبيد وهي تقرأ لهم هذه الكتب ويحفظون كتابا جديدا كل 10 أيام. طبعا الأغنية والشعر سهل الحفظ. Hello lion, how are you? Where do you come from? What do you do? هذا الغرم عنده قحة. فهذا الكلام عن المواقف اللغوية ومن ثم محتوى كتبنا. ولكن سؤالا كبيرا، كيف يبقى الطفل مستمرا لحفظ تلك الكتب كل يوم حتى يتوسع في معرفته لتلك المواقف المختلفة؟ وهذا سهل لمن سهله الله عليه. تحتاج إلى 3 أصول، وهي: السر الثالث، يجب أن يكون روتينيا ممتعا لا شعوريا. انظروا إلى هذا الشخص، لقد تعلم 20 لغة. سبحان الله. أنا لا أجيد إلا 3 لغات، العربية والإنجليزية ولغة الحب. ويقول هو إن المفتاح الذي فتح له 20 لغة هو الاستماع دون التركيز. لا يمكن لأحد أن يجلس ويستمع لمدة 10 دقائق كل يوم بتركيز. فماذا يفعل؟ يقوم بأشياء أخرى يحبها ويفعلها كل يوم روتينيا أثناء الاستماع. فهو مثلا يستمع وهو يتمرن، يقود السيارة ويتناول الفطور. فالسؤال، ماذا سيفعل أطفالكم لمدة 10 دقائق أثناء الاستماع لأم عبيد وهي تقرأ لهم القصص الشعرية التي عندنا؟ بعض الآباء عندما أطلقنا التطبيق سألوا هذا السؤال: ماذا يفعل أطفالي أثناء الاستماع؟ قلت لهم: لا أعرف. ماذا يفعل أطفالكم كل يوم؟ لبعض الآباء كان الأمر سهلا. انظروا، فحتى نسهل على الجميع منذ ذلك الوقت أضفنا بعض الأنشطة التعليمية تقوم بها أطفالكم أثناء الاستماع. شكرا. تعلم الرسم. Well done. التمرين. Ready? Go. بعض الفيديوهات عن الحيوانات. بعض الألعاب التعليمية. Like bats, like carrots. I don't like peas.
فجربوا الأنشطة التي أضفناها وروتين من أنفسكم مثل الاستماع عند تناول الفطور كل يوم، وسوف أضيف الأنشطة التي تنصحونني بها إن شاء الله. أنا أبني هذا التطبيق لكم ومعكم إن شاء الله. You're very nice. أهم شيء الأصول 3: ولا تترك الاستماع ولا يوما، لأن إذا تريدهم أن يكتسبوا الإنجليزية هذا هو المفتاح، أن يعتاد عقولهم وسمعهم على الاستماع للإنجليزية كل يوم حتى يكون عادي جدا وكأنهم يستمعون إلى لغتهم الأم. ما شاء الله. السر الرابع: اللغة هي أصوات تحمل معاني. فالآن تخيل، استمعوا إلى أم عبيد وحفظوا كتابا بلكنتها الأصلية، ولكن كيف يفهمون هذا المحفوظ؟ لأن الخبراء يقولون أن هذا شرطا في اكتساب اللغة، أن يكون المدخل اللغوي مفهوما. كيف طبقنا هذا في تطبيقنا؟ جعلنا لكل جملة صورة تترجم المسموع، وأضفنا للآباء ترجمة مكتوبة. العملية تتكون من جزئين كل يوم: يستمع الكتاب مكررة دون تركيز لمدة 10 دقائق لالتقاط الأصوات، ثم يجلس بتركيز ويتصفح صور الكتاب لالتقاط المعاني. فالأصوات تدخل من هنا والمعاني من هنا وتجتمعان هنا إن شاء الله. سبحان الله، قد اخترنا الكتب المصورة لسبب عظيم، فقد ثبت بتصوير المغناطيسي للدماغ أن الاستماع إلى الكتب مع النظر في صورها أعظم وسيلة لتشغيل الدماغ. نتدارس هذه الأمور لأنني أريد أن يكون كل ولي أمر عالما في اكتساب اللغة. نريد أن نقضي على عدم اكتساب الأطفال للإنجليزية. أنا أعرف بعض الآباء استسلموا أنهم لا يجيدون تعلم اللغات. لا، اللغة أصوات تحمل معاني، تحتاج أن تدخل الأصوات من هنا والمعاني من هنا وتسجيلها هنا بكثرة الاستماع والتكرار. خلاص. You speak the English؟ ولكن أمسك الثور من قرنيه. ومنهجنا فريد والحمد لله، لن تجده لا في الإنترنت ولا في أي تطبيق آخر. الآن سؤال: كيف تتأكدوا أنهم فهموا؟ كيف تعرف؟ أجيبكم السر الخامس والأخير: مشاركة الوالدين أهم العوامل بلا مقارنة. منذ أن أطلقنا التطبيق وجدنا أن الآباء الأكثر استثماراً لأوقاتهم هم في تعليم أطفالهم هم الذين يحققوا أطفالهم أفضل نتائج ويستمرون في التقدم. معليش، لأجل ذلك سألتك في البداية: ما مدى حماسك أنت؟ شوف، ما يحتاج كثيراً، شيئاً من الصبر والتفكير والمراقبة حتى تجعله روتيناً، ثم تحبيبهم الكتب بالجلوس معهم. وكذلك أضفنا الآن اختبارات بسيطة في نهاية كل كتاب. Choose the right picture. I like chocolate. Excellent. That's amazing. وبعضها تحتاج إلى تصحيح. من يصحح؟ أنتم. شكرا. طيب إذا كنت لا تجيد الإنجليزية لا تقلق، الأمر سهل جدا. فانظروا إلى ما قاله أحد المشتركين: استفدت منه قبل أن يستفيد أبنائي. هذا التصحيح سيستغرق منكم حوالي 1.5 دقيقة في اليوم، يعني قليل، ومن خلال ذلك تراقبوا تقدمهم. وهذه هي الأسرار ال5 لكي يكتسب أطفالكم الإنجليزية. سهل. في تطبيقنا في الأشهر ال3 الأولى سيحفظ أطفالكم أكثر من 200 جملة وأكثر من 300 مفردة إن شاء الله تعالى. كويس. وطبعا التمكن من الإنجليزية قد يفتح الله لهم بسببه فرصا للعمل أو السفر مستقبليا إن شاء الله. على كل حال، أنا أبحث عن أولئك الآباء والأمهات الذين هم يريدون حقا أن يكتسب أطفالهم الإنجليزية وهم على استعداد لمساعدتهم. فهل أنت من أولئك؟ وإذا كنت من أولئك فعندي عرض خاص لك: 50%. الاشتراك يكلفك فقط 10 ريالات في الشهر. 10 ريالات. شوف، على فكرة، كتاب واحد من مكتبة يكلف تقريبا من 30 إلى 50 ريال، وأنا أقدم لكم ب10 ريالات في الشهر 3 كتب في التطبيق شهريا. هذا مثل ساندويتشين فلافل. بالإضافة إلى الكتب، عند الاشتراك سأرسل لك على البريد الإلكتروني كيف تتواصل معي مباشرة. سأكون هنا في دعمكم ومساعدتكم في بداية الرحلة حتى نمشي خطوة خطوة مع بعض إن شاء الله، إذا كان هذا فيه فائدة. ولكن مقابل هذا العرض الخاص أريد شيئين منكم إذا تفضلتم. الشيء الأول ملاحظاتكم، مثلا أخبرني بما أفادكم. والشيء الثاني تقييم 5 في متجر التطبيقات. الصراحة راحة، نحن في بداية الطريق. خلاص وصلنا للأخير دون أي عواطف. إذا كنت تريد أن يستمع أطفالك لأم عبيد وهي تقرأ لهم كل يوم حتى يكتسبوا الإنجليزية منها وتريدني أن أكون معك في ذلك، حمل التطبيق واشترك. ثم إذا اشتركت وترغب في التواصل معي قم بملء الاستمارة الموجودة في الوصف تحت. وعلى بركة الله وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Let's go.